يا مساء الخير والعافية حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله تكونون بخير وبصحة وبعافية يا رب. نبلش وياكم بالتركيب البامية. هسه طبعا نزلت عندنا البامية وكلش غالية. أنا صراحة عندي مجمدتها وضامتها بالفريز، فطلعتها رأستها وسويتها. يعني ما جبت خضرة، هاي عندنا جامدة مجمدتها، أنا سلقتها وضامتها يعني ربع سلقها، مو نص سلقة. نص سلقة تستوي شوي يعني على الحرارة. أنا يمكن أتصور يمكن منزلتها التفريز مالتها قبل أشهر يعني. فالمهم وعندنا هنا الشوربة البيضة اللي يحبوها يعني مال مطاعم، بس أنا يعني ما سويتها بيضة. يعني سويتها بس بالخضار، سويتها يعني أسويها هم طيبة بالخضار وبحليب ولبن. هسه هنا أنا سويتها بس يعني خضار، وها هي عندنا هنا فلفل وجزر وبازاليا، وبعد ايش خليت وياها مكعب ماجي. وها هي يعني ما سويتها بيضة. اذا يعني اريد اسوي بيضة لان يوميا انا اسويها، فمرة اسوي مياه هيج ومرة اسوي مياه بدون لبن وبدون حليب. هنا عندنا نشا، العفو مو نشا، طحين، خاشوقة طحين وخاشوقة نشا، حتى عندنا تصير قوامها كلش طيب، والطحين ويا النشا كلش طيب. النشا واحدة ما طيب، ما أعرفه يعني أنا هيك أسويها، ما أخلي بس نشا. إذا أخلي طحين لازم أخلي شوية نشا، أو مرات بدون نشا بكيفكم. ف يعني تطيها يعني كلش طيبة، الطحين ويا النشا ويا الهاية شوي نحمسها حمسة خفيفة مو كلش يعني. وخليها المي تقريبا يعني لتر، أنا خليت مي. وهذا كان يعني فطورنا، وياها زلاطة وياها طرشي. والمثل باقي مثل ما قبل يوم هم من طلع نرد نحميه، وخير من الله والحمد لله. عندنا هنا تقريبا يحمس اللحم، أنا أحمسه حيل يعني أعوفه، أخلي له شوي من مي وأعوفه، أخلي على نار وسط، لا عالية كلش ولا ناصية، وأعوفه يعني لحد ما هو يحمس من كيفه. أدير البامية تحمس هي منها ومن كيفها، وبعدين أحط لها فد خاشوقتين كبار معجون يحمسن كل شويونه فتقريبا 5 دقائق مو هواية، أو 4 دقائق. أو أخلي المعجون الطماطة والمي. وهذا الثوم عندنا مالتنا العراقي، طبعا قشره يصير ثخين، فأريد أحاول أطلع من عندهن ماكو، فخليته كليته قلت يعني هو خليه لأن ريحته كلش قوية. خليته لأنه ما بي يعني بعد استوى نازل عندنا هنا نازل، فيصير قشر مالته كلش بعده أخضر، هو بعده كله أخضر. وهاي هنا مثل ما تشوفون البامية هاي عندي هنا قلت لكم مجمدة، مو يعني استوها نازلة، مجمدتها وضمتها. وهاي هنا خليت يمكن أصور نعناع مجفف، خليت ما أتذكر أني خليت نعناع مجفف، بس طلع هنا وشوي هنا طماطة لا أتذكرها لأن أحب الطماطة.
يعني بكل الأكلات عندي الطماطة والجزر. الجزر هم جزر، يعني حتى مرات يقول مثلا زوجي مو كافي كل الأكل خاله جزر، كل الأكل خاله جزر، ما أعرف ليش أنا أحب الجزر فأخليه. وهاي مثل ما يعني ما تشوفون هنا لازم يعني أحمس الصراحة، أخلي المعجون شوي عندي يحمس وهذا أخليه. معجون الطماطة طبعا أنا هم مجمدتها، يعني ضاربتها بالخلاط وما مصفيتها. طهمتها حتى شنو، حتى من أريد أطلعها بس شوي ونعطيها حرارة على النار شوي، يعني مو هواية، دقيقتين 3 الطماطم من أريد أطلعها من الفريز لأن جامدة عندي باعوا. فأطلعها شوي نعطيها حرارة وارد أضربها بالهاند بلندر. تطلع عبالك استووني اثنيناتن، يطلع عبالك استوهم مسويتهم. وأصفيها بالمصفى وأديرها على البامية. وها هي هذا أكلنا، وهاي طريقتها هي البامية. واللي هنا أختم أنا وياكم الفيديو، يا رب يكون تستفادون من عنده ويكون خفيف ومع ألف سلامة.